قليله ما عنديش، اما ما نحبش نظهر اللي انا ما عنديش. ناكلش خبز ومي وما نقولش ما عنديش. تلقاني في العراساتنا الاولى حافلة، ناخذ الذهب من عند الجيران نلبس وندور نحفل بهم ونروح. شمني فيهم؟ والوين نمشي نشكي ونبكي؟ خي باش يعطوني كي باش نشكي ونبكي؟ ما يعطونيش. اما اللي باش يخدم على روحه خويا ودينا صحيح، يعرف روحه كيفاه، والله ما يخاف من حاجة، والله نمشي الكل بر. احنا تو في القلعة الدلس والسينة ذي في الدوار في العطفة، ونام محرزية الحزامي وشهيران سي أبو فارس. كي بدينا حياتنا كنا احنا ساكنين لنا من الأول في العطفة، طلعنا سكننا في القلعة في دار بابا يعني. بشوية هذا يخدم بالنهار، وني أنا مرة نقد طابونة، مرة نقطر وقت الزهر، زهر وقت. وبشوية بشوية كي حموية يا رحمة قال لي نعطيكم بايكم قبل ما نموت، أعطانا القشة هذه. بدينا بشوية ونخدموا كيكا ونكونوا، وكل طريقة مرة ناخذ قرض، مرة الأولاد، مرة حتى اللي نقدينا الكوري هذا وعملنا البقرات. سمعت بأنت مشيت نسهل كي كنت في الإدارة الأخرى القديمة. أول قلت لك وين جينا، جيتنا وهيثم لهني. أول ما خذيت كاني مليون ولا مليون ونص، وبالطريف وناخذ لين وصلت ل3 ملايين و2 ملايين ونص. اللي باش يخدم يوصل، أما اللي ما يخدمش خويا ما يوصلش، واللي باش يخدم ويفزد ما يخلطش، ما يخلطش حتى باش ياكل ماكلة في قرجوم طبعا.